مع صفوان ابو شنب في انجولا. شكرا هشام. إذا معي الكابتن أحمد حسن. كابتن أحمد حسن، اليوم مناسبة خاصة ونتأهل لنصف النهائي وأيضا عميد اللاعبين المصريين، وتأخذ اللقب كابتن حسن من الكابتن الكبير حسام حسن. مبروك. أولا كيف تصف مباراة اليوم؟ أولا طبعا الله يبارك فيك. الحمد لله، يعني أنا والكابتن حسام واحد، ويمكن أنا اتعلمت كتير من الكابتن حسام، يعني راجل فعلا اتعلمت منه حاجات كتير جوه الملعب، اتعلمت منه الإصرار واتعلمت منه العزيمة، وده الحمد لله ان انا وصلت ان انا الحمد لله اكون اكتر لعيب مصري لاعب بطولات ماتشات مع المنتخب. سعيد جدا طبعا، سعيد ان انا بأدي والحمد لله يعني بفيد المنتخب على الرغم ان دي 170 مباراة ليا. سعيد اكتر بالمكسب النهارده، وده الاهم، يعني النهارده فعلا المكسب ده الاهم بالنسبه لي، وده الاهم بالنسبه لجماهير مصر كلها. فالحمد لله سعاده لا توصف. يعني النهارده بقول اني يعني حاجات كتير الحمد لله كويسه. يمكن النهارده حرزت 3 أهداف مش هدفين، جم في نفسي واثنين لينا. اذا يعني الهدف مشترك اليوم بإنجازين، هدف شخصي وهدف على المستوى التأهل المباراة المقبلة أمام منتخب تعرفونه جيدا، منتخب الجزائر. كيف يمكن هل نتوقع مباراة مفتوحة أمام المدربين بسبب أنه كل الأوراق تقريبا مكشوفة؟ خلينا طبعا في الأول احنا النهارده نفرح ونتبسط ان احنا النهارده تعدينا فرقة كبيرة هو فريق الكاميرون، ونبدأ نفكر ان شاء الله في فرقة الجزائر. يمكن زي ما انت قلت ان منتخبين معروفين لبعضهم، اتمنى ان شاء الله ان هي تخرج لقاء يعني يليق باسم الكرة العربية. احنا هنسعى وهم اكيد هيسعوا، واعتقد ان احنا قدامنا هدف هو تحقيق البطولة، لان احنا بطل افريقيا وما زلنا بطل افريقيا. احنا جايين هنا للدفاع عن اللقب، واعتقد ان شاء الله باذن الله الماتش الجاي الماتش ده هيدينا دفعة قوية للماتش اللي بعديه. واحنا عندنا هدف بغض النظر عن الاسماء، جزائر اي فريق هنلعبه، احنا ما بنبصش الفريق اللي بيلعبه، احنا بنبص ان احنا عندنا هدف وهو ان شاء الله باذن الله التاهل للنهائي. ودعوات كل المصريين لينا، عايز ابارك لكل مصر كلها النهارده تفرح باولادها. يمكن الاداء الشوط الثاني ما كانش قد المستوى، ولكن العبره دايما بقول ان بالنهايه العبره دايما بالخبرات جوه الملعب، وده الحمد لله اللي احنا قدرنا نعمله. قدرنا ان احنا نجوي تيم الكاميرون ان احنا ما يجيش فينا اهداف، وان احنا الحمد لله قدرنا ان احنا نخطف هدفين، وكان ممكن الماتش باكتر من كده. ببارك لكل جماهير مصر ومستنيين دعواتهم لينا ان شاء الله في اللقاء اللي جاي باذن الله. مبروك لك ايضا عميد اللاعبين. شكرا لك كابتن نحس. شكرا. لأن هشام كان هذا أحمد حسن، واليوم هو عميد اللاعبين المصريين، وربما المشعل للاعب قادم إن شاء الله في كرة القدم المصرية. شكرا لصفوان أبو شنب. طبعا إجابة أحمد حسن ممتازة جدا.